منوبة بين 2003 و 2004. Les immeubles هذم تبناو على اساس foyer، لكن ال vocation نتاعهم تبدلت في 2013 وصارت rénovation باش ولاو برطمانات تباعوا ل les particuliers، منهم سي خالد ومرته مدام اسماء. من 2013 le couple يعيش لهنا في برطمان في الطاق الاول نتاع résidence gardée، فيها des caméras de surveillance و place de parking. العائلة كلموا l'AFAR على خاطر يحبوا ينقلوا لدار أكبر ترفع ال couple مع صغارهم الزوز ريان وشيماء. السلام عليكم. لاباس عليك؟ شنو عليك؟ لاباس بخير؟ الحمد لله، عايشك. تفضل، مرحبا سيدي. اما ظهري حالين شوفاج. اي، سخونة شوية الدار. سخونة شوية. Bon، c'est chauffage central. اي، chauffage central déjà في الصالون، في ال couloir وفي البيوت زاد، في ال salle de bain. هذايا c'est un plus. اي. هذايا حاجة باهية. Bon، الحاجة الخايبة اللي تعطي directement على الكياس. اي، اما déjà مع كي نسكروا الشبابك يتنحى الحس complètement. Complètement. Complètement، ما عادش تسمع الحس. حاجة باهية برشا. Bon، فسروا لي شوية الوضعية، علاش باش تبيعوا الدار؟ البرطمان خذيناه توا عندنا 5 ans، وقتها كان عندنا ريان كهو مازال un petit bébé، ما شاء الله كبرت العائلة، جات شيماء، donc نحبوا نبيعوا باش نلوجوا على S+3، الحاجة اللي معناها ترفع العائلة الكل ان شاء الله. قداش عندكم اللي حطيتوه في البيوع؟ كيك شهرين 3 اشهر حطيناه، ومن بعد معناها قلنا avis d'expert ديما خير، معناها باش يتباع اكثر، plus de chances باش يتباع البرطمان. Voilà، هذا سؤالي الثاني، est-ce que مشيتوا des agences ولا مشيتوا وحدكم حطيتوا des annonces؟ لا والله لا، وحدنا حطينا على الانترنت. Bon، ما جاوش برشا des gens intéressés. جاوكم des gens؟ جونا quelques-uns، ومن بعد معناها قلنا معناها الدار نقصتها حاجة هكا باش تتبيع، نقصتها quelques touches هكا نتاع professionnel باش تنجم تتبيع. وشو هما les retours نتاع العباد اللي جاوكم؟ علاش؟ والله الاكثرية على الكوجينه والبيت نتاع الاولاد صغيرة. نتصوروا اللي حتى الصالة ما تشرهش برشا على الشريان. دوب ما ندخلوا للدار يعرضونا deux murs bas وبيت فطور juste en face. الصالة تظهر ياسر صغيرة من أول نظرة. الصالون encombré كيف العادة بثلاثة بناك لوح و salle à manger، وهذم الكل يزيدوا يضايقوا في espace ماهوش كبير. ال rosaces في السقف والثريا démodées برشا، وزيد الحيوط نحسوهم باردين على خاطر ما فماش حتى rideau وحتى décoration. الدهن في الحيوط مقشر، وزيد أولاد سي خالد فنانين، حيوط الدار الكل مزينين بال feutre وأقلام الزينة. هي الكوجين déjà دخلنا ب défaut صغيرة. اي، شوية جاي مع الباب بالضبط. جاي مع الباب هذايا، دوما ندخل نسطعوا فيه. Déjà هذا لازم واحد سياس روحه من الداخل. Oui. Bon يا مدام، احكي لي على كوجينتك. الكوجينة كيف ما ترى، معناتها أكبر avantage فيها إنها spacieuse، فيها largement d'espace وين تنجم معناتها تعمل des meubles واحد. اما احنا ما on n'a pas investi الحقيقة فيها الكوجينه من الاول، معناها on a priorisé حاجات اخرين على الكوجينه، chauffage central، fer forgé. الكوجينه bon، قلنا تو في العقل تو ريقلوها، mais الحقيقة بعد on a changé d'avis. Mais عندك largement d'espace وين باش تحط معناتها حتى espace نتاع هكا un petit coin de repas واحد. اللي هي واسعة واسعه. اما دوما ندخل نضربوا. L'inconvénient هاك تشوف معناها ماهيش équipée، البلايص كيما قلت نتاع الدوكينات مش في بلايصهم، voilà. يكون شوية mal exploité شوية. اول حاجة لاحظتها اللي الكوجينه نتاعكم كبيرة تبارك الله، mais ظلمه، ياسر ظلمه. ايه، عندنا ثقة فيكم انتوما، اكيد راهو عندكم معناتها عندكم des idées باش تعطيوها روح جديده، تكون éclairée خير، moderne، فما des petites touches معناتها اللي تزيد في ال valeur نتاع الدار، واحنا ما نعطيوهمش اهمية الحقيقة هذه. توا معناتها اكدنا منها الحكاية هذه. Des petites touches لازمين زاده في المنشر وين فما ال gorbage و machine à laver القديمه. نرجعوا ندخلوا للدار وين ال partie nuit، couloir يعطي على salle de bain وعلى يمينه ويسارو بيوت النوم. ماشيين salle de bain direct ما نلقاو فما ندي ظهر لي ولا ال peinture قاعدة تقرقش، معناها حاجة ما لازمهاش تكون معناها في الدار. Bon، هذيك à mon avis في salle de bain عندي الرادياتور ماهوش مش كبير برشا، ما يسخنش معناتها بالكدا salle de bain. Donc انا نستعمل في شوفاج اخر بال courant، نحطو معناتها قريب هكا الباب باش يسخن لي. Donc je pense ال vapeur اللي تخرج من غاديك هي اللي عملت مثلا ندي هذاك. ما عندناش ندي في الدار الكل، ما فماش. كي ترى معناها الواحد فماش، ما عندناش ندي. ما عندكمش ندي، اما هذايا directement كي تشوفها تقول يا peinture ça saute aux yeux. Salle de bain الحقيقة ما عنديش فيها مشكلة كبيره، معناتها واسعه، ما تشوف فيها مش خايبه، معناتها مش aérée هكا، فيها زوج شبابك، moderne، مش قديمه. Voilà، بانو فيها baignoire، donc تساعد معناها حتى اللي عنده صغار. Surtout اللي عنده صغار تساعدوا. هي تساعد، ما نقولوش لا، اما ال salle de bain نتاعنا هذايا البانو encombré salle de bain، خاطر نوليو عندنا espace نتحركوا اكثر في ال salle de bain نتاعنا à l'aise. بلاصتو مش صحيحه. بلاصتو مش صحيحه. Peut-être oui. المشكلة اللي عندنا ضو برك، الزوز الاخرين تاعي انتم سكرتوهم. اي اول ما سكننا donc كانوا زوز صغار، نحيناهم وحطينا واحدة في ال centre اكبر في بان على l'éclairage اكثر. كاكم خليتوا زوز صغار زدتوا كعبه في الوسط. هذاك التخمام الاول. ما نستحقوش برشا éclairage salle de bain. Bon. خاطر فما spot هذيك كانت تمشي توا bon. شفتها هذوما دخلت شفتها عندك الخيوط هذوما خارجين برا هذوما في الدار ما لازمنيش نخليو حتى شيء يبدا ظاهر، ما تخليوش خيوط ظاهرين، ما نخليوش les détails هذوما. Bon، salle de bain ظهر لي باش نعاودوها الكل. ال salle de bain باش تتعاود الكل عكس بيت النوم. البيت مشهرة. البيت كبيرة. Très spacieuse، حتى في البني جديد ما عندناش الكبري هذا الكل. C'est un avantage هذا. الحق اما حاجة برك ديما عندنا نقص الضوء، même حتى عندنا شباك كبير اما نقص الضوء. هذوما خاطر les meubles نتاعكم، les meubles ديما ال marron يجبد الضوء، ما يخليوش mais le reflète pas. السرايا هذايا Démodé. خذيت وقتها. خذيت وقتها صحيح. Bon، ما يقلقكمش انتوما الصباح الشمس ولا خاطر فماش ريدوات؟ لا هو والله ريدوات déjà كثر، حطينا البار وفي بالنا باش نعملوا ريدوات وما سهلش ربي. فايده فنية هي راه. هي فايده فنية. اما aérée بالكدا معناها البيت صباح تزرق فيها شمس بالكدا، sinon ناقصه شوية décoration كيما قلت لك، هاو معناها مش ناقصه كان déco. الفرش باهي مزيان par rapport البيت نتاعكم طيارة جاي في بلاصتو، عندكم des rangements، عندكم بيت كبيرة هذايا مانيش نسو فيها برشا حاجات، ال architecte يزيد يشوف معانا، mais sinon بيت ما شاء الله حاجة باهيه برشا. Voilà voilà هذه بيت الصغار، لهنا باش تشوف ال différence بالحق ما بين بيت النوم وبيت الصغار. Spacieuse اكثر من اللازم وبيت الصغار صغيرة صغيرة اكثر من اللازم. هذيك نضحك كان عطوكم شطر اللي غادي حطيتوه. Exactement exactement، كان يكون خير. هاك تشوف معناتها مش هزت لنا déjà زوز فروشات، فرش واحد و معناتها هذا coulissant باش ترقد فيه البنوته. Déjà هذا علاش قلنا لك احنا حبينا نبيعوه الاكثرية خاطر تو زوز صغار وبيتك ترى فيها معناها tout juste رافعه هكا. هذه البيت نتاعنا maximum تعمل 9 mètres carrés حتى اقل شوي. حتى اقل شوي خاطر عندنا coin من غادي. مع ال coin هذاك صغير هذاك اللي صغر فيها. الحاجة باهيه عندنا l'ouverture تاع شبابك تبارك الله كبار كبار. شوفاج في كل بيت عندنا شوفاج، حاجة باهيه زاده برشا. ال rideau كان فيها rideau فيه les couleurs نتاع الحيط، mais sinon نحيناه على خاطر هما عندهم مشكلة ولادي الحساسية طبيب، donc à éviter carrément les rideaux les tapis وكل شيء. Bon سي خالد، انت déjà كي تدخل الدار كيما هكا شهيك باش تشريها ولا انت convaincu معناها؟ لا والله بيناتنا لا. Voilà هذه هي déjà واحد كي يبدا convaincu بالحاجة نتاعو عاود يشريها هو déjà عملنا خطوة كبيرة برشا. وقتها راهي باش تعجب برشا عباد وباش تجيب برشا les offres. تجيب برشا les offres directement حطيت لي les offres بلي يعطيني السوم اللي déjà كنت طالب فيه. من الاول حطينا 135 قلنا négociable على اساس نخليو للي باش ياخو يكمل هو les travaux، وما جوناش honnêtement ما جوناش les offres، وهذاك علاش متوسمين فيكم خير وعلى اساس انتم باش تعاونونا باش نبيعوا. انا قبل ما ندخل الدار عملت دوره في الحومه accessible toutes les commodités commodités كل شيء قريب، هذا l'avantage نتاعو. كي ندخلوا appartement باش نلقاو beaucoup de défauts تو، هذه هي المشكلة. Donc السوم تاع ال marché نتاعنا. الدار هذه في 120 مليون، يا اكثر شوية يا اقل شوية. اقل شوية. شوكي بالسوم هذايا، est-ce que متفقين معايا في السوم هذايا؟ خالك. احنا عندنا ثقة فيكم باش تحاولوا تقربوا ال maximum ال prix اللي احنا حاطينه. ان شاء الله ان شاء الله. sinon OK. sinon عندنا ثقة فيكم، وال prix هذاك هو ال prix نتاع ال marché نمشيو به. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله déjà نقربوا له، حتى كان نجموا نفوتوه. انا نفرح اكثر من اللي تفرحوا انتوما كان نجموا نفوتوه. اما قبل ما نبداو في les offres وفي البيعان، لازمينا des modifications في الدار باش نعطيوها اكثر chance على ال marché. وللمهمه هذه سهيل السافي، architecte d'intérieur، اللي عمل plusieurs visites لدار منوبه، خذا ال relevé نتاعو وحضر des plans باش يوريهم لمالي الدار. Alors الدار كما تعرفوا تقسيمها منظم، فيها ال côté jour وفيها ال côté nuit. juste عندنا quelques retouches نتاع تكسير خفيف على الاخر، شطر الحيط اللي ورانا ياسر مضيق الصاله. كيف كيف القوس اللي هو يدخلك لل partie nuit الغادي، القوس هذاك ياسر démodé. كوجينه اللي catastrophique بالنسبة لي، بلاصة الغاز خايبة برشا، كيف كيف بلاصة l'évier بعيده، باش نبدلوا بلاصة l'évier، باش نعملوا la circulation تكون سهلة ما بين الغاز وال l'évier وال frigidaire. بلاصتها حسب ما فهمت بلاصة الشباك باش تتبدل معناها هكا. بلاصة الشباك باش تقعد هي بيتها كيف كيف، اما احنا لهنا باش نحطوا الطاولة لهنا تنجم تفطر عليها انت. وباش يسهل سهيل السافي على سي خالد ومرتو باش يفهموا مليح اللي باش يتبدل في الدار، حضر لهم des 3D و des planches en aquarelle، وهكا ينجموا يتخيلوا دارهم جديدة كيفاش باش تولي بعد 5 ايام. باش خلي نفس الفرش juste باش نعمل له quelques modifications هذيك surprise. voilà، خليه هكا وليش الخدمة هذيك. اش قولك؟ هيا برافو، يعطيكم الصحة. نبداو نتوكلوا على ربي. نتوكلوا على ربي. Ça va؟ لاباس؟ لاباس. صلحنا في كرويته. هذا فاش قاعد يعمل؟ معناها توا قاعدين نحطوا في شنو ال produit هذا؟ هذا ماستر ماركو S 488. واضح. c'est un produit BASF. اللي représenté par الدربيكا. Effectivement, 25 كيلو منه تتخلط مع 5 لتر ماء. Il est très résistant، ال couche نتاعو توصل لحكاية 4 سنتيمتر. بعد ساعات رص وفازيت هكا ولا بعد ساعات تعرضنا مشاكل تاع رص مشقة ولا بودرات، كيف كيف نجمو نصلحوا بيهم. Il est très résistant، كي يشيح ما يشققش. Produit هايل هذا. باهي واضح، bon خليه يخدم على روحه ونكملوا نعملوا هكا نعملوا. L'équipe de pose Carthago Céramique باش يستعمل le Carocol Derbigum، colle حاضرة للاستعمال مصنوعة خصيصا لتلصيق les revêtements بأنواعهم الكل في الحيوط. ال Carocol عبارة على pâte سهلة في الاستعمال، و une fois حطينا le carreau متاع ال faïence يلصق بالوقت. و la faïence في الكوجينة Carthago Céramique بالطبيعة، décor Vienne gris 20 على 50 سنتي. ال revêtement هذا brillant فيه des carreaux تاع patchwork ب des couleurs vives يرجعوا الروح للكوجينة ويعملوا contraste فينو. الكروات هذم en relief، اما كيف les articles نتاع Carthago Céramique الكل ينظف بسهولة وياسر tendance. Derbigum le spécialiste نتاع l'étanchéité ونتاع les colles du bâtiment، يحضروا في خلطه ciment colle اللي هو mortier colle، نستعملوه في القاعة مهما كانت زليز والا ciment باش نلصقوا اي نوع نتاع grès مهما كان. نلقاوه في شكاره نتاع 25 كيلو تتخلط ب6 إترات ماء، ويتخدم بتالوش حديد، وال répartition تصير ب spatule بسنين متاع 6 ملم و9 إذا كان ال carreau كبير. بال ciment colle Derbigum Carthago Céramique باش يلصقوا في الصالون le best-seller نتاعهم le cimento gris 50 على 50 سنتي، واللي هو gris dans la masse mat و lisse فيه effet ciment خفيف. بنفس ال ciment colle Derbigum équipe عم فوزي Carthago Céramique بداو في ال pose في salle de bain نتاع grès dans la masse ال Maldives gris، nouveauté Carthago Céramique ل 2019، فيه combinaison تاع l'effet ciment و aquarelle مع nuance خفيفة نتاع gris اللي توري بالكدا ال texture نتاعو. Le Maldives gris antidérapant و rectifié. للكوجينة اختار سهيل السيفي l'architecte d'intérieur نتاعنا grès dans la masse effet ciment 50 على 50 اسمه Vienne gris، جديد Carthago Céramique 2019 rectifié، فيها un ton نتاع gris يمشي بالكدا مع ال faïence اللي باش نركبوها. شاحة القاعة في salle de bain ونجمو équipe Carthago Céramique يبداو في ال pose نتاع ال faïence بال Carocol Derbigum، منار gris foncé، un revêtement مازال كيف خرج عند Carthago Céramique، brillant و lisse فيها un effet bois. مع المنار gris foncé le منار gris فاتح، كيف كيف 20 على 50 سنتي، ال brillance نتاعو تزيد تظهر l'effet bois اللي فيه.